الحقني انا سخنت، والسخونيه تساوي تسريب. طبعا ده كلام مش طبيعي. اي حد بيعمل عمليه جراحيه بيحصل له حاجه اسمها physiological response to surgery، اللي هي التفاعل الجسم مع الجراحه، التاثير الفسيولوجي للجراحه على الجسم. بيبدا الشخص دون يحصل له شويه حاجات نتيجه للجرح اللي اتعمل، ففي رد فعل من الجسم، في جرح لازم الجسم هيرد عليه. فبيبدا الجسم يفرز حاجات زي سيتوكاينز، بتبدا ان هي ترفع درجه الحراره. فطبيعي ان حضرتك بعد عمليه هتلاقي درجه حرارتك 38 ونص، هتلاقي حراره بالشكل ده. وده شيء طبيعي، وانصحك ان انت ما تشغلش بالك بيها ولا تقيس الحراره من اصله، لان المشاكل والمضاعفات زي التسريب اولا نادرا ما بتحصل بعد عمليه مباشره، في الاغلب بتحصل في الاسبوع الثالث والرابع والخامس. ثانيا ان هي يعني فكره الحراره مش هتعرف تشخص تسريب لمجرد ان درجه حرارتك 37 و8 شهور بدل 37 ونص او 7 او 38 او 38 شرطتين. فده كلام ايه مش طبيعي.